الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اجتنا مناشدة على عائلة، هاي العائلة حالتها كلش تعبانة. رجال هو وزوجته وعندهم 6 أطفال وقاعدين، وهذا البيت هذا بيتهم، عندهم غرفة وهاي غرفة ثانية بعدها ما كاملة، غرفة ذاك اللي الغرفة تعبانة كلش تريد تطيح عليهم. أهل الخير تبرعوا لهم طابوقات، تبرعوا لهم ببلوكات بنياهين. واحد من أهل الخير تبرع لهم بشبابيك وبابلها. هسه بقى عندنا الشيرمانات وبقى عندنا سميتات والعملة مال العمال، وهذا وضعهم. الله وكيلكم حالته تعبانة وحالته يرثى لها، حالته كلش تعبانة. هذا وضع شوفوه قبالكم، هذا وضعهم، هذا وضع البيت قبالكم، شوفوا. محتاجين فزعتكم ويانا، ويا يستاهل واحد يوقف وياه. أهل الخير لا تقصرون، إن شاء الله ما تقصرون، ورحم الله والديكم. نتمنى من عندكم الخير، نتمنى من عندكم الوقفة. هذا الشخص عزيز علينا ويستاهل واحد يوقف وياه. من أهل الله، الله وكيلكم. اللي يحب ندليه واللي يحب يخابره احنا حاضرين. الله يوفقكم ورحم الله والديكم.